عملوا في سبيل هذا الوطن. ودابا جات هاد السيده انا ما كنعرفهاش، كان خوها كيدي الكرا شي شويه، ظهرت لي هادي واحد 4 سنين كدير الكرا، دابا كتهددني بالافراغ وكتشد الكرا ديالها. انا ما عنديش فين نمشي، انا عندي 2 وليدات ما خدامينش، انا عندي سرطان، عندي دياليز، عندي لاباري د القلب، انا عاد خرجت من كورونا كنت نعسه في السبيطار، رجليا كلهم مرض، عندي الطونسيون، عندي بزاف الاعراض، وانا ما عنديش فين نترمى، ما عنديش فين نمشي، ما عنديش البديل. وهاد السيده كتهددني دائما بالافراغ. هاد السيده عندها نفوذ، لاباس عليا هي ساكنه وانا ترميني في الزنقه، وفهاد كورونا ما عنديش فين نمشي، ما عنديش البديل، ما عنديش، دائما كتهددني. ما بقيت كناكل، ما كنشرب، الادويه عندي بزاف، عندي شواهد، عندي كلشي ديال الاطباء، ما خليت فين شكيت، ما خليت فين شكيت، حتى واحد ما عطاني حقي، حتى واحد ما عطاني حقي. وانا مهده بالموت، انا مهده بالموت في اي وقت، كنطيح دائما كل ليله، كنطيح غيبوبه. وهاد السيده بغات ترميني الزنقه، تلوح ليا حوايجي، ما عنديش فين نمشي، ما عنديش فين نمشي. ودابا كنطلب من سيدنا يشوف من حالي، شوف هاد الحاله اللي انا فيها، الله ينصرو، الله يخليه لينا، يتدخل في هاد الوضع، يوقفوا الناس هاد الشيء ديالهم. انا يا راني مضطره، ما قاداش ما عنديش البديل، ما عنديش فين نمشي، وعندي 2 وليدات ما خدامينش. انا حالتي رمي علم بها الا الله، الا الله. وكتعرفوا الانسان اللي كيصفي، والناس اللي عنده الكونسير بزوبتي كلها كتسيل ليا بالدم، ما رحماتنيش، ورجليا مرض، طونسيو كلشي. وكنمشي غير بالعكاز، ما كنمشيش عاديه، كنمشي غير بالعكاز. ودابا هاد الايامات تاع عيني ما بقيتش كنشوف فيها، خصني لي عمليه، وخصني عمليه ديال الدار، ما قاداش فين ناطي راسي. كنشد ديك الماينده اللي خلى ليا المرحوم الله يرحمه، داك الشيء قليل كنقضي بيه، وكنضطر باش نعطيها لك فلوس الكرا باش ما نوحلش بشي مشكل. دابا هي حكمات عليا بالافراغ، واش انايا نترمى على اخر ايامي، نترمى للزنقه، فين غنمشي؟ وكنطلب منكم ديروا ليا شي حل مع هاد السيده، راه ظلماتني. كنطلب من جلاله الملك الله يحفظه، والله يخلي لي وليداته، الله ينصرو، يدخل ليا في هذا الشيء، يشوف لي حل مع الناس باش يوقفوا هذا الحكم ديالهم. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. انا كاريه شحال كاريه الثمن؟ كاريه انا ب 15000 ريال. 15000 ريال ما زادش، بقات 15000 ريال نيت. 15000 ريال باقا هي دابا. هذه شي 8 شهور ما جاتش، بغات دير الكرا ديالها، وكراتها محطوطه، مضطره ما ناكلهاش باش نعطيها ليها. وانا غير العائله اللي كيعاونوني في الدواء ديالي، انت كتشوف الدواء ديالي كله، غير العائله ديالي هي اللي كتعاوني في الدواء وهذا الشيء. ما عنديش فين نمشي، ما عنديش. انا كنطلبكم تعاونوني في هاد السيده، دير معايا حل، ما عنديش فين نترمى. واش على اخر يامي نترمى للزنقه؟ انا ما قاداش نمشي، ما قاداش، كنبات الناس بات ناعسه ولا نبات فايقه، انا مخدمه ما كنقدرش نهزها. انا في واحد الحاله لا يرثى لها، ما رحماتنيش اللي عندها نفوذ، انا عندي الله سبحانه وتعالى. وهادشي اللي كنقول لكم اخوتي، والله يرحم الوالدين. واش وفى الزوج ديالك؟ 2015. 6 سنوات تقريبا. راجلي توفى في 2005. ديالك شحال في العمر ديالهم يعني؟ واحد عنده 28 وواحد عنده 32. تيخدموا كاع على قراو، واش ما تيخدموش؟ لا، واحد مسكين مره خدام مره ما خدامش، واحد ما خدامش مره. قراو ولا ما قراوش؟ شويه، ماشي بزاف، شويه. عندي 2 وليدات ما خدامينش. شنو كيديروا دابا؟ جالسين؟ جالسين، مره الولد الصغير جالس، والكبير مره خدام مره جالس. والناس في العائله ما كاينش اللي كيعاونوك؟ ما كيعاونني حتى واحد، قليل اللي كيعاونني بشي حاجه بسيطه. ما كاينش. الدواء عندي غالي، انا كل مره لا نسولي ب 15000 ريال الدواء كله، الدواء ديال القلب، الدواء الطونسيو، الدواء ديال الكونسير، راه كتعرف بلا ما شكون كيعاونك في الدواء يعني؟ ما حبابه شي عائله، حباب الله هكا هما اللي كيعاونوني، قليل اللي كيعاون. الاكثريه كان ديك البركه اللي خلى ليا هي اللي كنشري بها الدواء هكا، ولا السق من هكا ومن هكا باش كنشري الدواء. يعني فلوس كتخسرهم في الدواء؟ فلوسي ماشي ليا غير في الدواء. انا الماكله ما واكلاش، ما كناكلش، بعض المرات كنضطر كنعس بلاش، كنشرب الدواء هكا غير الخوا، ما كنلقاش باش ناكل بعض المرات، ما كنلقاش. هو هاد السيده بغات تلوح لي الزنقه، وكورونا ضربتني المره الاولى وضربتني المره الثانيه،
وخلات لي الاثر في رجلي، راك شفتيهم كلهم حالتهم، ما كنلقاش باش نداوي بعض المرات، وانا ماده بالموت وبغات ترميني الزنقه، ويجي المفوض يقول لي الا بغيتي تخوي راه غنفرعوا الباب ونرميو لك حوايجك في الزنقه. وجا عندي البارح قلت لي شوف راني مريضه، راه فيا كورونا، راني عاد خارجه من السبيطار، قال لي احنا ماشي شغلنا، غتخوي الدار وتحطي السوارت، الا ما خويتيش غنجيو نفرعوا الباب ونخرجوا لك حوايجك الزنقه. واش انا وحده بحال هكا ترمرت الزنقه؟ ترمرت الزنقه، راجلي فينا عمره كل مرة عسكري فينا عمره في سبيل الوطن ونتلاح الزنقه، محشوماش عليا. تشوف من حالي ترحمني ندير على حساب مرضي انايا، حساب كل صحيحه نخرج ليها واني ما عنديش بديل، ما عنديش. انا كنضطر نعطيها فلوس ونعطيها كراسه باش ما نوحش في مشكل، وهي دابا ما تلاش بغات تجي تدي هما التواصل اللي كانت كتشد بهم الكرا. هي لا قالت لي ما نعطيك حتى ريال، قالت لي وقلت لها هضري معايا، هي دابا ما تلاش بغات تهضر معايا، دارت الوكاله لواحد اختها هي اللي كتجي تفاوض معايا، انا ما كنشوفهاش، درت محامي دار لي زباله الفلوس ما دار لي حتى حاجه. دابا هي عندها نفوس، عندها كون هي ما عندهاش، عندها وساكنه، وانا نترمل الزنقه في هذه الحاله، ربي اللي عالم عليا، محشوماش عليا. هذا المفوض اللي كيجي ما شافش الحاله ديالك وضعيف، شاف الحاله ما هضرش معايا، ما ورقه وزاد قال لي غتخوي ولا الباب غيتفرعي تلاح لك حوايجك. على اخر ايامي انا ما قاداش نهز مخده ونترمل الزنقه، ما عنديش البديل، كون عندي البديل نعطيها دار، انا ما عنديش وليداتي ما خدامينش، دعيت الله وانا كنطلب سيدنا الله يخلي لي وليداته وينصروا على من عاد يشوف من الحاله ديالي، وقفوا لي هذا الحكم يعاود فيه النظر. انا ما عنديش يا سيدنا، ما عنديش. عاش الملك، الله يحفظك. دابا هي كتقول لك بغات الدار، جات عندي شحال هادي، ماشي هي جات عندي اختها قالت لي نبيع لك، قلت لها انا ما عنديش، قالت لي نبيع لك ب50 وتعطيني الفلوس وما تعطيهمش عليا. واش انا ملي جاتني 50 انا واش كنشتغل 2 ريال؟ ربي العالم بليا باش معيشه راسي ومعيش مع الدواء ومع الزمان، وتقول لي نبيع لك، تعوضني ولا تعطيني، دير معايا شي حل. دابا تاج باش تجي تهضر معايا ولا نشوفها ما كتجيش مديره واحد اختها دايره لي الوكاله، هي اللي كتجي هنا كتبدا تغوت كطعطح وكتمشي. كتغوت عليك شحال عمرها اختها؟ وراه كبيره راه فايته 50. دابا واخا جاك افراغ واش خاصك تفرغي دابا الاربع الجاي عطيني نهار 13. دابا الحكم حكمات عليك المحكمه؟ حكمات عليا شحال هادي وجاو، يعني واخا انت 50 عام وانت هنايا. حكم عليا بالافراغ، قال لي تخوي واخا 50 عام، قال لك تخوي. جاوني المره الاولى وجاوني المره الثانيه وجاو المره الثالثه، شاف فيا واحد كوميسير قال لي انا الحاله ديالك بقات فيا ما يمكنش ليا، قال لي واش انا هاد السيده نرميها من الشارج نمشيو الحاله ديالها، انا كل سلوكه دايره غير لاباراي ديال القلب، قال لي واش نرميها هادي الزنقه؟ بقيت في الحاله ديالو ما رجعش، هادي 8 شهور. البارحه تظهر لي المفوض هو بالعريفه، خبط عليا، قلت لي شنو سيدي؟ قال لي الافراغ. قلت لي شوف سيدي راني مريضه، راني عاد خارجه من السبيطار فيا كورونا، لاح الورقه وزاد. قال لي ما عندي ما ندير لك، نهار 13 السوارت يكونوا قبل 13 يكونوا عندي، وانا مضطره ما عنديش فين نمشي. دابا شنو كطلب من الناس اللي كيشوفوك؟ وكنطلب من الناس يديروا لي حل مع هاد السيده ولا يشوفوا من الحاله ديالي، راه ربي العالم هو كلشي قدامه، هادشي اللي كنطلب منهم يديروا لي حل. واخاش يعني تصابيتي بالمرض عاودي؟ انا الدياليز دابا تصابيت بها هادي عامين وزياده، عامين والكونسير دابا شي عامين تا هوايا تحت البزوله، وركبت لاباراي ديال القلب، درت عمليه ديال القلب 2016. شحال عمرك دابا؟ انا زايده في عمري دابا 56، زايده في 62. يعني ما كاين لا حليل الله رحيم؟ والو ما كاين لا حليل الله رحيم، حتى واحد ما كيحن فيا، حتى واحد ما
شوف من حالي ترميت في السبيطار، ما كاينش اللي يطلع ليا، ما كاينش اللي يجيني حتى واحد، ما كاينش شي حنين، شي قلبي حنين يشوف من حالي ويشوف الحالة ديالي. انا بغيتي نكمل اللي باقي على خير. تشوفني انا في هذه الحاله غير ما ترمينيش للزنقه، انا ما عنديش فين نمشي، ما عنديش ربي اللي كعلم على الحاله ديالي كيف كنعس وكيف كنوض. انت شفتي كل شيء ولدي، انت شفتي كل شيء، الدوايات ما خليت فين شكيت، ما خليت فين بكيت. الناس بات ناعسه وانا نبات نبكي ونطلب الله يا ربي يدير ليا شي تاويل، يا ربي يحل ليا غير شي بال، يا ربي يدير ليا غير شي طريق، غير نكمل اللي باقي على خير مع هاد الوليدات. قالت ما نعطيكش ما نشوفش، ما كتشوفش فيا، ما كتجيش حتى توقف معايا. اغتنمت الفرصه ديالي ملي مشيت انا نعس في السبيطار، فتحت على الكونسير، مشات هي المحكمه حضرات ودارت داكشي والمحامي واتفقوا عليا. المحامي ديالك ولا ديالك؟ انا درت محامي وما كنتش كنحضر، قال لي صافي غانا نحضر، في الاخر حكموا عليا جاني الافراغ. ما دار ليا والو المحامي، تا هو دار ليا فلوسي، ما دار ليا حتى حاجه، غير تسلفت ودرت باش درت المحامي. ملي كنعيط ليه ما كيبغيش كاع يجاوبني، قال لي ما عندي ما ندير لك. يعني الحكم صدر ضد وحده كلها امراض، كلها ما عندهاش فين ترمى الزنقه، تبات في الزنقه من ليلتي انا نبات في الزنقه، ما عنديش البديل، ما عنديش. وانا كنطالب يشوفوا لي شي حل مع هاد السيده. وعاش الملك الله يجعل ربي يدير لي شي تاويل، يا ربي يدير لي شي تاويل الخير يا ربي. كنطلب منك يا سيدنا عافاك تشوف هاد السيده، دير لي معها اعاده النظر، ما عنديش فين نترمى، ما عنديش فين نتلاح. وعاش الملك الله ينصرك.